عم مهدي، بالله monsieur casse-croûte كالعادة زيتنا. هاي تفضل هاي. Surprise, motherfucker. يتميز الدب الكحاف بطول فكه العريض حيث يا عم مهدي، عندكش؟ يبلغ طول فكه 6.5 أمتار ويمكنه هذا الفك العنيد من الانقضاض على فريسته. بالله معلم، مكالمة في التليفون. ما تبطاش ها. بالله. معلم معلم. تو نجي، تو نجي. تو نقتل. الولاد ولاد، فما حاجة urgent لازم نقولها لكم اليوم قبل غدوة. بالله العب العب، طفيه. يسمع الزحرة، هي حاجة أكيدة. باهي، تفضل احكي. شوفوا يا جماعة، لاحظت في الأيام هذه فما ظاهرة فشات في المجتمع، فما عباد مرضى عندهم فيروس أخطر من كورونا بذاته، هو تكحيف تكحيف. اسمعني عايش خويا، اذا انت عندك فترة فراغ عاطفي بين قوسين الشياح، واذا انت ما عندك ما تعمل في حياتك بين قوسين بطال، مش لازم تجي تفددنا، sinon تنجم تمشي تعدي وقتك مع عمك العزب. يعني intéressé بالحكاية هذه، ترى احكي لنا طرف على المخلوق الغريب هذا. القحافة أربع أنواع. الأول القحاف الرخيص الذليل، tout simplement ما يفهمش قدره. خويا امان امان، عفوا. لا. امان. لا. امان. لا عاد. براس امك امان امان، عفوا. لا. براس امك. لا. ودي براس امك. لا عاد برا. خويا امان، عفوا، امان. الله الله. اثنين، القحاف المتربي، لا يقحف قدره، تكحيف عنده passion. النوع الثالث القحاف المسترزق، لا تكحيف راس ماله. 28,700، 28,900، 29,000. جرناطة اليوم من التكحيف 29,000. النوع الرابع هذا اخطر نوع، قحاف ال frère ولد امي. واو ولد امي، ملقاش عندك 200؟ الجحاف حسب آخر التجارب اللي أدتها جامعة البرني للعلوم الإنسانية هو كائن فضائي جاي من المريخ. قلت لكم الحل، لازم نلموا الجحافة في تونس الكل ونقتلهم، نعطيهم رحلة للصين، الذهاب مجاني ورجوع الربي. بدوين، اني عندي الحل الصحيح، لازمنا ناخذو cas متاع واحد قحاف ونهزوه لطبيب نفسي باش نعرفوا ال personnalité متاعو ونداويوه. لا، انت اللي يقولوا القحاف مرض نفسي كبير هذا يا. شنو ها؟ اني راهو قل لي قحاف وقل لي كل شيء، نقبل النقد وراني من شباب الثورة، اما راش تقول لي مهبولة راني. شوف، انت جاي لنا باش تتخلص من مرض نفسي كبير. Bon، باش نبداو تا في ال traitement تاعنا، ترى قل لي كيف من وقتاش جاتك الحالة هذه متاع التكحيف والنهم، ووقتاش تجيك؟ والله يا دكتور، كل ما ينوقز ناقوس 10 الراج جماعة تبدي تاكل، اني خويا ما نجمش نشد روحي زادا، نمشي لازم نعمل عضة. فهمت فهمت. ايه، وكيفاش تحس خلال ممارستك للعملية هذه؟ est-ce que ما تنجمش تتحكم في نفسك، ما تنجمش توفر المال وانت تشري بروحك؟ والله يا دكتور، كل ما نطلع 10 ونلقاهم ياكلوا ما ويبدا عندي فلوس ما ناخوش، ما نتبننها كان مقحفة فيها بنة spéciale. والله c'est intéressant الحالة متاعك. دكتور دكتور.